جمع جنوحك، حتى جمع جنوحك. واش داخل سخون باغي تكسل، جمع جنوحك، جمعهم، جمع الاخرى هكذاك. ما شاء الله ما شاء الله. زيدش باقيش، اجي تخرجي ولا ما نحطوها، خليطو جليطو، خلاها تشحر. هي وين راك بحال الكلبه صحه. طلعي هاكداك، ما تقرصيش ما تقرصيش والله تقر. تا دايره 12 الليل وشوفوا هاد العفريت ما بغاش ينعس بعد الحراره. هذه هي بطاطا مسرمله، يعني كتجي بهذه الطريقه. الاخوان والاخوات والاصدقاء والاحباب والاقارب والعائله، كلشي اي واحد كيشوف هذا الفيديو، تنقول لكم السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. كما راكم شفتوا غبرنا شويه على اليوتيوب، لي ظروف ماشي شي ظروف، يعني ظروف عاديه. ان شاء الله عما قريب غادي نشوفوا علاش غبرنا هاد الغبورات. هنيونا نتوما اليوم راه عندنا الحراره، كتسمعوا الدراري، عندنا الحراره الخوت راه ما كاينه 40 42، والبحر بعيد عليا وما فيه اللي يمشي للواد. قلت لهم غتبحروا غير في الحديقه، غتبحروا في الحديقه، غنوريكم كيفاش كتبحروا وليداتي وانا حتى انا في الحديقه كيفاش كنتبحر. يعني داكشي، يعني واحد التبحيره كنا كنديروها ملي كنا بكري، كنا باقيين في البلاد، كنديروها في السطح، هي ديال التيو. اجي شوف معنا التبحيره ديال التيو. هلا العفاريت، هلا الكابوس، الكابوس لا العفريت، هلا انت راه كلاص. هي العفريت، هي انا درت لهم واحد التيو كما كتشوفوا برونشيت واحد التيو، وهذاك الماء درتو ناقص، يعني باش ما نضيعوش الماء كذلك. كتشوفوا راه غير لافابور كيتخشاو تحت منا وكيتبردوا مع راساتهم، وحتى انا كنتبرد. لا زعما فكره رائعه. الشيوه ديال اليوم كما كتعرفوا دابا من بعد العيد، يعني اللحم كيطلع في الراس، كنبقاو غير اللحم. فان شاء الله بغيت ندير واحد الكويميله حتى هي كنديروها في البلاد، كاميله غير بالخضره والخضار ديال الحديقه. فبالنسبه للخضره اليوم ان شاء الله غادي نستعمل فقط البطاطيس. الا عقلتوا على هذه البطاطيس الخضره، حنا كنا زرعناها في واحد الوقت، يعني واحد المده ديال 3 شهور بقى ولا 4 شهور، كنت زرعت هذه البطاطيس، ومن وراها كنت زرعت هذه البطاطيس الحلوه، بطاطا حلوه. هذه راه باقا ما تمرتش، ولكن تبارك الله هذه راه بانت لي بدات كندخلوا نشوفوا القرعه كذلك، راه بانت لي وحده كبيره تبارك الله، ما عرفت فين هي. هذه حتى هي راه قرعه، هذه حتى هي راه قرعجيه تبارك الله. ها هي هذه كتجي زوينه الخوت في الكسكسو وكذلك في الصوبه. تبارك الله زرعت غير وحده، ها نتوما زرعت غير وحده، شحال عطاتني، راه كتسرح. ها هي دابا غادا سارحه وغتسرح وغتمشي ليا لبلاصه الجزر. هادي واحد مطيشه، طماطم مطيشه وحده، عندي جوج، عندي هادي وعندي واحده اخرى ها هي صغيره هنا حدا بطاطا حلوه جارتها. دابا هادو راه يديروا كاميله وحدهم. هادو القزبر ما عندنا نبغيوه، وهذا البسباس راه كبر بزاف شرف، ولكن مازال نقدر نخدم به مره اخرى ان شاء الله. يعني دابا صافي ملي بدا كيكبر كنقطعوه، كنعطي النص ديالو الارانب كياكلوه، يعني خديت منه تبارك الله، راه كان حتى هنا. دابا غنديها نتقلى واحد شويه وتشحر، ومن بعد ان شاء الله غادي نضيف ليها البطاطيس ديالنا. هي زيدوا وليداتي، زيدوا عاب شويه على خوك، عاب شويه تتكحز لي، تديما كتزاحم معاهم نتايا.
والا راك واحد ما مزيانش تكحت حيد جنحك، ما تبقاش تدفع، ما تدفعش انت ديما كتدفع انت. ها شوف كي داير جناحو، شوف هذا راه غشاش، هذا جمع جنوحك، حتى جمع جنوحك واش داخل السخون باغي تكسل، جمع جنوحك، جمعهم، جمع الاخرى هكذاك. يلا كول بشويه عليك. انتوما راكم جيش، ماش نهار تاكلوني العفاريت. هي لا لانديزر مبيض ليا في الارض، شوف فين مبيض، حيت ما عندوش في الطاجين فين يبيض، خاصو طاجين بحال هذا. اذا داك البيض ما خدامش لانديزر غنحيدولك، باقي جديد ياك نعطيو الكلب ياكل. باغي يضربني يقول لي ما تقربش ليه. يا ودي الله يهديك يا لانديزر، الله يهديك راه ما خدامش داك البيض. لا تضربش لا تضربش لا تضرب لا تضربش، واني مصيبه. هذا راه ما خدامش، راه بقى هنا بقى كيدور. يا ودي الله يهديك، يا ودي الله يهديك. انت راك كلات قشور، لحت لي البيضات وما كنت صحاب راسي كنفيلمي مع الشمس ما بانش ليا التصوير. ديما كيهرس البيض كيشربوه في الاخر كياكل ليه حتى الكوكياج ديالو، لان الكوكياج فيه كالسيوم. ارنوبه تخرجي تاكل شويه الربيع، ارنوب تخرج. انا خويت الخضره وكنت صحاب راسي كنسجل وكنهضر، راني خويت الخضره بطاطا وخيز هانتوما كتشوفهم. هذا هو الماء اللي غنحتاج. حتى دايره 12 الليل وشوفوا هاد العفريت مبغاش ينعس، بعدنا الحراره مسكين ما جاش الناس. يلا اوكي يلا اجي صافي اجي انا فيلتو اوكي فرق بصحتك. والله ما تحبس اش كدير؟ لا هو اللي بعد مني، هو اللي بعد مني، تقول لي بعد مني. هي وين راك واحد الكلبه صحه. زوزيه كنسميه واحد هنا في المغرب، هذه لا قرصاتك امولاي بشعيب ما كاين غير هشام القروج. والله تقرصك هادي طلعي هاكداك، ما تقرصيش ما تقرصيش، والله تقرصيني انا عارفك راه نتبعك. هاكداك تسالي مع راساتك ولكن ما تقرصيش. يعني كما كتشوفوا راه نشفات، نحطوها ان شاء الله في التبصيل ونشوفوها كيفاش كتجي. هذه هي بطاطا مسرمله، يعني كتجي بهذه الطريقه، يعني بدون لحم او دجاج. وبها ان شاء الله غادي نكملوا الفيديو ديالنا. نتمنى يا رب يكون الاعجاب ديالكم، ودائما سلام الله عليكم.